ايه الابيض اللي عمله شاطئ ستانلي ده؟ الابيض ده ظاهر في كل الشاطئ، بس هنا متكتل كده بنفس الطريقة كده. حتى المية بتيجي عليه زي ما انتوا شايفين كده، مش بيتحرك وبيرجع تاني وبيفرش. يعني هتشوفوه دلوقتي معايا في الفيديو هيفرش. وفين الشاطئ ده؟ فيه ازيد من 20 متر مش موجودين. الشاطئ كله اتغطى، يعني برضو دلوقتي هنرجع لورا كده، الشاطئ كله اتغطى بالمية، ودي حاجة غريبة جدا. بقالها اسبوع ونقول الشاطئ هيرجع تاني من اواخر شهر 8 وادينا في 9، والشاطئ برضو نفس الكلام كده. ده ما بيحصلش اصلا غير في الشتاء، لكن الحاجات البيضاء اللي ظاهرة دي ما بتظهرش برضو. ده شاطئ ستانلي، وحال شاطئ ستانلي حتى صوته بقى صوته عالي وغريب، وبيدي اصلا امواج بطريقة عالية جدا، وصوتها عالي وصوته متغير. طبعا احنا شفنا ده في كذا موقف، قلت لازم اجي بقى واصور لكم وحضراتكم تشوفوا بنفسكم. اهلا وسهلا بيكم معايا في فيديو جديد على قناتي. انتوا دايما متعودين ان اي حاجة بنزلها لكم. لسه لحد دلوقتي كنتوا بتكتبوا لي كذا كومنت، الكومنتات دي مكتوب فيها احوال الشواطئ في اسكندرية وايه الشواطئ اللي فاتحة، وفي ناس كمان سألتني عن شاطئ ستانلي. فقلت طبعا لازم ان انا اروح اصور بنفسي، لان انا عارفة من اواخر شهر 8 واصلا شاطئ ستانلي حاصل فيه حاجة، ان المية مغطية الشاطئ كله. الشاطئ ده مساحته كبيرة جدا بس اضغط. بس قبل ما ندخل بقى في موضوع الشاطئ، فضلا وليس امرا، لو اول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش ان انتوا تعملوا اشتراك وتفعيل جرس ولايك للفيديو عشان يوصل لكم كل جديد، وكل الحاجة اللي بتسألوا عليها اصورها ونزلها على القناة. شاطئ ستانلي بقاله ازيد من اسبوع. الشاطئ انتوا عارفين ان ده شاطئ ستانلي السياحي، الشاطئ من الساحة الرملية فيه كبيرة جدا. يعني لما بتيجوا تدخلوا الشاطئ بتمشوا كتير عقبال ما توصلوا اصلا للشط. والشاطئ مساحته كبيرة جدا وعريض، واخد نسبة كبيرة من الشماسي والكراسي، والناس بتقعد. والشط اصلا المية فيه المفروض بعد الحاجات البيضة دي بشوية بيبتدي بقى الشط، وبعد كده بيكون الشط الرملي زي ما حضراتكم شايفين. الموجة عالية جدا، مع ان الموجة عالية جدا ظاهرة حاجات. يعني بصوا انا بحاول امشي من على الكوبري، ورحت لكم الكوبري الناحية التانية عشان كمان اوريكم. بصوا دي اول حاجة، انتوا زي ما حضراتكم شايفين كده الشاطئ من قدام الراية حمراء، وللأسف في أطفال كتير على الشاطئ والشماسي مرجعينها ورا. يعني مفيش مساحة أصلا، مفيش شاطئ، الشاطئ كله متغطى. الشماسي دي كلها اللي حضراتكم شايفينها، الشماسي دي عند الكباين ورا، يعني زنقينها بالظبط في الكباين، لأن الكباين خلاص هتشوفوها معايا دلوقتي. وبرضه هروح لكم ناحية الكباين. الكباين كلها ما فيهاش حد، ناس بسيطة جدا. الراية حمراء قدام حضراتكم. البقى المخيف في الموضوع ان الراية حمراء ما فيش حد واقف خالص من امن الشاطئ. الناس كتير سايبة اطفالها، الناس اللي بتلعب عادي في المكان اللي ورا، المساحة اللي هي فاضلة دي. المساحة دي كمان كانت متغطية اكتر من كده، يعني انتوا هتشوفوا معايا في الفيديو شايفين لحد الكراسي دي، واحنا بنصور هتلاقوا الموجة دلوقتي هتروح لحد الكراسي وهتغطي لحد ورا. فبالنسبة للناس اللي كانت بتسألني عن شاطئ ستانلي، شاطئ ستانلي رغم ان شواطئ كتير فاتحة في اسكندرية والراية صفرة، يعني البحر مقبول والناس بتنزل عادي جدا، بس شاطئ ستانلي هو اللي الراية فيه حمراء وممنوع النزول فيه تماما، حتى ممنوع النزول فيه على الشط. فبلاش من فضلكم الناس اللي جاية اسكندرية شهر 9 لحد دلوقتي بلاش شاطئ ستانلي خالص. بصوا شايفين الناحية دي الناحية اللي فيها فوقيها الكباين، وهنا بقى الحاجات البيضة دي. الحاجات البيضة دي اللي عارف يكتب لي في الكومنت، انا مش عارفة دي اول مرة تظهر اصلا. شواطئ اسكندرية ما بظهرش فيها. بس شايفين الموجة عالية، الموجة منسوبها عالي جدا، السحب واضح، الموجة بتعلى. وده الكوبري بقى من الناحية التانية، ده الكوبري رايح جاي. وهنا بقى فيه اشارة مرور، اي حد يعدي الطريق، ان كل فيديو بنبه عليكم وانا بصور، اي حد يعدي الطريق يستنى الاشارة تفتح وتقفل. شايفين الاشارة اهي سامحة للناس ان هم يعدوا، والعربيات واقفة، لكن طول ما العربيات ماشية كده هي اشتغلت، محدش يعدي خالص. استنوا لحد ما هي تقفل، يا اما تعدوا الناحية التانية النفق. وده طبعا من يوم حادثة
اسكندرية الشهيرة، وانا بنبه عليه كل فيديو ومن قبلها واحنا بننبه. نرجع بقى لموضوع الفيديو. انا جيت لكم هنا عشان تشوفوا منسوب المية. منسوب المية عالي جدا، المية ما بتبقاش عالية، يعني شايفين الموجة اللي رايحة قدام دي كانت بداية الشط، يعني بداية الشط اللي عايز يقعد على الشط كان بيقعد هنا. دلوقتي بقيت عمق رهيب جدا، رغم ان اللي انا بصوره ده ما بيحصلش اصلا غير في شهر 12 وشهر 1 وشهر 2 اللي هو فصل الشتاء، من 3-4 شهور بيحصل كده في شواطئ اسكندرية، طبعا مع الهواء ومع الشتاء ومع انخفاض درجات الحرارة. لكن حصل كده اواخر شهر 8، وبعد كده بدأ 9 شواطئ كتير اتعدلت، ولكن للأسف شاطئ ستانلي فضل على حاله. وبالعكس ده الشاطئ، انتوا عارفين الشاطئ مساحته كبيرة جدا، يعني شايفين الولد اللي قاعد على السور ده كان بداية الشاطئ. كل ده كانت مساحة رملية بيتحط فيها شماسي وكراسي، والناس بتقعد عادي جدا، والأطفال بيلعبوا وكبار بيلعبوا، وكان مساحة كبيرة جدا. انتوا عارفين مساحة الشاطئ ستانلي اللي بيروح عارف. لكن بصوا كل ده مفيش. انا لفيت الناحية التانية، يعني طفيت الكاميرا ولفيت الناحية التانية، دي الناحية اللي فاضلة في الشاطئ، رغم الشاطئ مساحته كبيرة جدا. الكباين ما فيهاش اي حد خالص. الشاطئ شايفين الامواج جاية من الناحية التانية عالية جدا. انا بس بحاول ان انا ابعد لكم بعيد عن اضاءة الشمس، وهرجع تاني الناحية التانية هوريكم طبعا الكباين وهي مقفولة. ناس بسيطة جدا اللي موجودة في الكباين. وعلى فكرة الكباين لحد دلوقتي ب350 جنيه، لان ناس كتير قالت لي ان هي في شهر 9 سعرها بيقل. لا، هي 350 جنيه. وكمان دخول الشاطئ ب25 جنيه شاطئ ستانلي. بس لحد دلوقتي انا مفضلش ان حد يروح. دي المساحة اللي فاضلة في الشاطئ. المساحة دي يعني تعتبر ربع الشاطئ، كان في قدها مرتين كمان، ودول اتاخدوا طبعا في البحر. ودي حاجة غريبة جدا، لان الجو عندنا في اسكندرية الجو حر جدا، ما يفرقش حاجة حرارة عن شهر 8. شهر 7 هو اللي كانت الحرارة مرتفعة جدا، لكن احنا دلوقتي زي الحرارة اللي كانت موجودة في شهر 8. يعني مش مستدعي ان الشاطئ ياخد مساحته لورا. الشاطئ ما كانش بيبقى فيه كراسي خالص، الناس كانت بتدخل تلاقي الشاطئ محجوز كله. دلوقتي فيه كراسي كتير، الشاطئ فاضي اصلا. الكباين دلوقتي كمان هنروح لها، الكباين فاضية. دي كباين اللي انا واقفة فوقيها دي على طول، دي كباين، بس احنا هنروح للكباين من الناحية التانية. وده الشاطئ، ناس بسيطة بس اللي على الشاطئ، والناس البسيطة من ضمنهم شباب بيلعبوا ما بينزلوش وممنوع النزول تماما، الراية حمراء. من ضمنهم برضو عائلات موجودة، بس العائلات دول للأسف معاهم أطفال، الأطفال من عمر 3 سنين لحد 10 سنين، وهجيبه لكم دلوقتي. سايبينهم ان هم ينزلوا، وللأسف يعني فيهم أطفال صغيرين، لدرجة أنا بصور ومخضوضة ان حد بعد الشر المية تسحبه. هنا المية من الجنب، شايفين دي برضو المفروض ان تحت دي كباين فيها بس العائلتين دول اللي موجودين، بقية الكباين كلها مقفولة وفاضية. شايفين بقى الموجة عمالة تيجي على قدام، الموجة عالية جدا. بلاش أرجوكم شاطئ ستانلي الفترة دي، هو خلاص أصلا كان فاضل 3 أسابيع، وبعد 3 أسابيع هنقول شكرا، ونستنى الصيف الجاي إن شاء الله 2026. بس خلاص ال3 أسابيع دول أي حد حابب يجي اسكندرية ويسألني بلاش شاطئ ستانلي، ممكن نختار أي شواطئ من الشواطئ اللي هي أمان، يعني الشواطئ اللي بتكون مقفولة. ودي نزلتها لكم على القناة، الشواطئ المقفولة دلوقتي زي شاطئ جويل المندرة، ده تيكت الدخول 100 جنيه. في محمود سعيد ب25 جنيه، وبرضو يعتبر ان هو حمام سباحة، تقدروا اللي انتوا تنزلوا فيه كأنه بسين بالظبط، بس ميته مية البحر وبتتغير، عاملين له فتحات. لكن شواطئ مفتوحة في الفترة دي، رغم ان الجو حلو جدا وحلو للمصيف، لكن بلاش شواطئ مفتوحة. شاطئ ستانلي، بصوا الطفل بقى اللي نزل ده، يعني شايفين اصلا هو اختفى تحت المية جابته لقدام. كل ده اصلا كانت رملة. بصوا هو نزل ازاي وهو ممنوع. دي الحاجة برضو اللي بسأل فين ادارة الشاطئ ان فيهم واحد نزل. الاطفال اللي قاعدة على الشاطئ دي برضو شفنا طفلة قبل كده كانت قاعدة على الشاطئ شبه الاطفال دي، يعني غير اللي نزل ده، غير اللي هو داخل في المية والموجة عالية خالص. شفنا ناس دخلت وكانت قاعدة على الشاطئ وكان ممنوع،
وللأسف يعني ربنا يحفظ الجميع انسحبت في المية جوه وهم على الشاطئ، شبه الأطفال دي كده ما هم قاعدين، لأن السحب كان شديد، لأن الشد والجذب زي ما حضراتكم شايفين كده، الموجة تطلع لحد هنا وتنسحب تاني، يعني في سحب. لكن في واحد اهو في المية، يعني اكيد حضراتكم شايفينه وداخل جوه، واصلا البحر من الناحية التانية، يعني ده كوبري وراه كوبري تاني، والكوبري التاني ده اللي هينسحب فيه محدش هيشوفه للأسف. يعني بعد الشر انا ما اقصدش حاجة، بس انا بوعيكم ان ده مش هينفع. الشاطئ من الناحية التانية مفتوح ومفهوش رقابة ولا في اي حاجة من الناحية التانية، ولا حد هيشوفه، والموجة عالية. يعني بصوا الناحية التانية هناك كده ده بحر برضو، فهينسحب فيه، وهناك مفيش شاطئ. الناس اصلا قاعدة عمالة تتفرج على البحر، اللي هي الظاهرة بقى اللي موجودة فيه. يعني مش بس الشاطئ اللي هو اتغطى كذا متر واختفى، شاطئ استلي يعتبر كده مفيش منه غير مساحة بسيطة. بصوا الكباين استلي اللي ما كانش حد بيلاقي فيها كابينة، الكباين كلها فاضية، يعني مفيش غير كابينتين 3 المفتوحين. وحتى الناس اللي موجودة تقريبا مش واخدين كابينة، هم واخدين بس شمسية، الشمسية دي هم قاعدين بس كده، لكن الكباين كلها شكرا مقفولة. ودي حاجة كويسة على فكرة، لان الشاطئ عالي ومش مفضلة ان حد يروح شاطئ استانلي دلوقتي، رغم ان شاطئ استانلي ده شهر 6 وشهر 7 ونص 8 الاولاني بيكون من اجمل الشواطئ ان الواحد ممكن يروحها ويلعب عليها، ومساحته كبيرة جدا، والشاطئ بيكون امان وبيكون فيه رقابة. لكن دلوقتي في الوقت ده من نص 8 التاني واحنا دلوقتي اول 9، بلاش خالص شاطئ استانلي، الشد فيه شديد جدا. الناس اللي نازلة دي غلط غلط كمان. على فين الرقابة بتاعت الشاطئ؟ الأسر اللي قاعدة ورا تحت الشماسي ازاي ان هم سايبين اطفالهم كده؟ يعني قولولي يعني في الكومنت ده ينفع؟ الغلط على مين؟ الغلط على إدارة الشاطئ ولا على الأهالي ولا عليهم هما الاتنين؟ البحر زي ما حضراتكم شايفين عالي جدا، ظاهر حتى في المية حاجات غريبة زي الحاجات البيضة اللي أنا وريتها لكم. فالشاطئ مش حلو خالص وما يسمحش للنزول. غير كمان حاجة أنا شفتها بس ما حبيتش إن أنا أعمل زوم، كان في ولد وبنت قاعدين على السور، والسور ده تحتيه المية مستواها عالي جدا، ممكن يحصل اي حاجة بعد الشر، حد ان هو يقع. حابين ان انتوا تقعدوا فوق، اقعدوا من جوه، لكن ما تقعدوش وتنزلوا رجلكم في المية، لان ان انتوا منزلين رجلكم ده مش ناحية الشاطئ، ده ناحية عمق لتحت، وممكن بعد الشر حد يقع محدش يشوفه قدام. يعني النهاردة انا بصور ومتنرفزة جدا وزعلانة على الاطفال اللي نازلة، على الشاب اللي نزل على الشاطئ ان هو اتاخد كله في المية، لاقيه الناس قاعده ولا هممها، وكمان مش شايفه فين اداره الشاطئ. ده كان فيديو النهارده، سيبولي رايكم في الفيديو في الكومنت، ولو حابين ان انا اصور اي حاجه في اسكندريه مش شرط شواطئ برضه سيبولي كومنت وان شاء الله اصورها. واشوفكم فيديو جديد على خير، ومع السلامه.